تيجي لذيذ مع اي حاجة، مع عدلت معاه تيجي لذيذ وبنين. السلام عليكم الحباب ديالي، اليوم غنشارك معكم واحد الوصفة ديال بانكيك. هانتوما كتشوفوا معايا البانيو ديالي هو هذا اللي غنحرك فيه واللي غنخلط فيه هاد المقادير. المهم عندي هنايا نص ربع د السميده د الحرشه، وهذه غنعمل عين النص ديالها حيت ما عنديش الخميره الحمراء. كي الا كانت الحمراء كنعمل وحده، وهذه كنعمل عين النص ديالها. واحد لاباني، المهم ربع د الزيت، نص كاس د الزيت، كاس د الحليب، نص كاس د السكر، كاس د نعدلو فيها حتى هانتوما كتشوفوا معايا. هذا هو العبار ديالي. كريصه د الملاح، واحد البيضة واحدة، وكنخلط المقادير كاملين مع بعض مزيان. عاد كنكب السميده هي الاخريه والخميره هي الاخريه، وبقاو معايا ان شاء الله. كريصه د الملح هي هذه، السكر ديالي هو هذا، الحليب هو هذا، واللباني ديالي هو هذا، والزيت ديالي هو هذا. وبقيتو مع التحريك، يسمحوا لي راه التليفون مشى برا يد واحد كنخدم. غنخلطو مزيان، غنحطو حقو في التخليط. عاد غنعمل السميده ولا هي الاخريه هي والخميره. المهم كتشوفوا معايا ملي كيطلعوا هاد البوروك هذا مع البوكين. المهم كتعرفوا المقادير ديالك، تخلطهم مزيان، كتعطيهم حقهم في الماء. عاد ديك الساعة كدير في السميده وكدير في الخميره باش كتجيكم بانكيك ديال. ايوا هذا هو البانكيك ديالي. دابا غير بشوية كنخلط، غير بشوية بشوية بشوية. ايوا دابا نتوما كتشوفوا معايا كنحركو، كنخليه يشرب شويش باش تيجي بانكيك ديالي واعر. ودابا ان شاء الله بقاو معايا مع الطبخ، ملي نكون غنطبخو نطيبو ان شاء الله ديك الساعة نرجع معاكم. ها هي السميده ديالي خليت كنت نعدل دابا عادتك باش كنعدل به بانكيك كيف شرب وكيفاش رجع خمران غير خميره الحلوى. ديما كنعطيه خاطرو باش كيطيب. بوطه عندي محنيه بزاف. ودابا سمحوا لي ما نقدرش نقلب حيت هو خفيف، راني خصني ديما نتسع خاطري معاه باش نقلب، يعني ما يتحمرش بحال هيدا بزاف، غير شوية. المهم اخوتي ها عدلت بانكيكه واحدة اخرى وقلبتها قلبت ديك الساعة بينتها معكم. هانتوما كتشوفوا النول ديالها، هذا هو التحمير ديالو وهذا هو الطياب ديالو. كيفاش جاتكم اخوتي؟ كتبغي كتهزني كتلعب معايا. شوف كيف جاتكم اخوتي. هذا هو التحمير ديالو، كيجي واعر صراحة والله يا سلام. كيجي مع الفرماجه ولا مع الشوكولاط ولا حتى مع العسيله، يا سلام. شي كاس د القهوة ولا شي كاس داتاي، يا سلام يا خوتي. انا اي شاركت معكم الطريقة ديالي اللي كنعدل بها، راني ما شهيتكم شي، سمحولي. ايوا دابا تبارك الله هو هذا البانكيك ديالي، هو فين هو واجد. كيف جاكم الصراحة الله، وخليتكم الراي ديالكم. ايوا جربوا هاد المقادير وخليتكم التعليق ديالكم، جربوا وعبروا كما بغيتو. دابا وانا الصراحة الله البانكيك ديالي هو هذا. غنجرب معكم هذا الستة، ها هي كيفاش جات. ها واخا حمرتها من هنا زايدة شوية، ولكن الوجه ديالها هو هذا مذهب وتبارك الله جا منفوش ومهاوي صراحة الله.